عاملين ايه يا حبايب تيتانولا؟ وحشتوني. النهاردة هنحكي عن مناسبة مهمة جدا عند كل مصري كبير أو صغير. لما بنفتكرها بنحس بالفخر والاعتزاز إن في حتة من أرضنا راحت مننا، وبإذن الله قدرنا نرجعها تاني لحضن بلدنا مصر. نبدأ بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان يا مكان، مش من زمان قوي، كان في حتة من بلدنا الحلوة مصر اسمها سينا الغالية. كانت بعيدة عن حضننا ومحتلة من جيش تاني، بس رجالتنا الأبطال الجنود بتوعنا اللي بنحبهم كانوا حاطين سينا في عيونهم، وكل يوم بيحلموا باللحظة اللي يرجعوها فيها. كانوا بيتمرنوا في صمت، وكل واحد فيهم بيقول سينا لازم ترجع لينا. جه اليوم الموعود، يوم تاريخي ما يتنسيش، يوم 6 أكتوبر اللي وافق كمان 10 رمضان، والناس كلها صايمة وبتستعد للفطار. بس رجالنا كانوا بيستعدوا لحاجة أهم بكتير، ساعة الصفر. كان في مشكلة كبيرة جدا، فاصل كبير اسمه قناة السويس مليان مية، وقدام القناة في حاجز ترابي ضخم زي جبل من الرمل عشان محدش يعرف يعدي. العدو كان فاكر ان ده مستحيل ينكسر، بس ولادنا طلعوا أذكى وأشجع من أي حد. طيران يا ولاد، فجأة السما اتقلبت، مئات الطيارات المصرية طلعت زي الصقور وراحت ضربت كل مراكز العدو. صوت الطيارات كان أحلى صوت في الدنيا، صوت الانتصار اللي جاي. وهنا ظهروا الأبطال بجد، جنود سلاح المهندسين. يفتكروا عملوا إيه؟ جابوا خراطيم مية عملاقة زي خراطيم المطافي بس أقوى، ووجهوها على جبل الرمل اللي هو الساتر الترابي. المية القوية دي بدأت تاكل في الرمل، والجبل الضخم اتفتح منه طرق واسعة زي الشوارع. الجنود الشجعان ركبوا زوارق صغيرة وعدوا قناة السويس، كانوا بيصرخوا الله أكبر الله أكبر، وهي دي الكلمة اللي عملت المعجزة. أول ما وصلوا الضفة التانية راحوا رافعين علم مصر الغالي عشان يرفرف فوق أرض سينا من تاني. العدو اتفاجئ، صدمة كبيرة، ما كانوش يتوقعوا كل الشجاعة دي. رجالنا كانوا زي الأسود، دافعوا عن أرضنا بكل قوتهم وشجاعتهم. في الحرب دي قدرنا نرجع جزء كبير من سينا، وبعد كده بفضل مجهودات الأبطال دول رجعت سينا كلها لحضن مصر. الذكرى دي بتعلمنا إن الشجاعة وحب بلدنا بيخلونا نعمل المستحيل. علشان كده كل سنة بنحتفل بيوم 6 أكتوبر عشان ما ننساش أبطالنا اللي رجعوا لينا سينا الغالية. عايزة أقول لكم يا حبايبي، بلدنا مصر جميلة، ونيلها هبة رب العالمين لينا، وواجب علينا نحافظ على بلدنا وندافع عنها ضد أي حد يفكر يتعدى عليها.